حياكم حبيبي مستر مواتر. طول عمري من اول ما بورشه اطلقت شيء اسمه اونلاين كار كونفيجريتر، افتح الموقع اخصص السياره واصمم الشيء اللي انا بحلم فيه. والحمد لله بفضل الله ثم بسبب دعمكم وصلت لمرحله اقدر اجرب هاي السيارات اللي كنت فقط احلم فيها. طبعا سياره خرافيه وسياره الاحلام، وجبتكم على مكان خرافي. نحن في العين وشوفوا الجبل ما اجمله، مكان مرتفع وشوارع جميله ومناسبه جدا للسياره اللي عم نصورها اليوم. هاي السيارة هي 911 توربو اس جيل ال 992. صورنا ايضا نحن ال 992 كاريرا 4 اس من فترة، وهي اختها الكبيرة تعتبر. هلا من الامام من ناحية انارة وغطاء امامي تقريبا نفس الشيء. بتلاحظ الانارة تاعت بورشا اللي فيها 4 خطوط. طبعا بس تشوف هالانارة خلفك افتح الطريق لانه جاي وراك وحش. وما شاء الله شوف كمية التفاصيل اللي موجودة داخل الانارة. حتى تسمية بورشا داخل الانارة بتلاقيها بتنور وفيها انارة مخفية. الاختلافات الرئيسية بالتوربو عن الكاريرا العادي هو من الأسفل الجزء السفلي. حتلاحظ الفتحات هون كبرت بشكل كبير. الفتحات سابقا على الكاريرا العادي بحجم أصغر، وبتحس السيارة راية أكثر. هون المقدمة عدائية أكثر، وحتى بتلاحظ هاي الشارك فينز اللي أضافوها اللي بيعطي المقدمة عن جد شكل مميز. وأكيد الإنارة اللي جاي طابقين، هون خطين إنارة. بالكاريرا العادي حتلاقي أنه خط واحد فقط. وتفاصيل أخرى بتميز فيها التوربو عن الكاريرا العادي هو أولاً الرنجات. هاي الرنجات موجودة خصوصاً على التوربو والمعروف باسم توربو اكسكلوسيف ريمز. حجمها في الأمام 20 إنش وفي الخلف 21 إنش. وحتلاحظ تفاصيلها قديش هي جميلة. عليها كربون سيراميك بحجم ضخم، سيراميك ستاندرد على التوربو اس. وبتشوف الكاليبرز لونها أصفر. أشياء أخرى بتميز فيها التوربو هو فتحات التهوئة. حتى الجيل السابق نفس الشيء فيه فتحات تهوئة. ال 911 العادي اللي مش توربو ما حتلاقي فيه فتحات التهوئة. وبهذا الجيل صغرت شوي فتحات التهوئة لأنه هاي صارت حاليا بتاخذ الهواء تاع التنفس تاع المحرك. والمحرك زي ما بتعرفوا بال 911 دائما بالخلف. وبما انه المحرك بالخلف حتلاحظ كمية تهوئة وكمية تنفس بهذا المكان. هون فتحات تبريد المحرك، شوفوا قديش هي ضخمة. وبتشوفي فتحات داخلة خلف الجناح. طبعا الجناح اللي عليها ادجستبل وبيطلع وبينزل، حوريكم عليه بعد شوي. وبالاسفل حتلاحظ ايضا بهاي المناطق في عندك هون مخارج للهواء. وبين الاكزوستات بالنص كمان في هون فتحات للهواء الحار يخرج من المحرك. هلا هذا الاكزوست هو الرياضي، فبتشوف الفتحات بشكل اليبس دائري يعني بحجم كبير. الاكزوست العادي فيها الطبيعي حيكون مربعات على اليمين وعلى اليسار. في ناس بتفضل المربعات، بس بدك الصوت الصح هذا صوته افضل بمراحل. طبعا معروفة بورشا بهذا الخط الباند لايت اللي جاي على 911 الجديد. تسمية بورشا هون اللي جاي ثلاثية الأبعاد. وأكيد من هاي الزاوية واضح عرض خصر السيارة الضخم اللي عليها. ما شاء الله خصرها من هون أجمل نقطة فيها أنا بشوفها. تفصيل جميل فيها وجاي على جميع فئات ال 911 هو المسكات. المسكات بالوضع الحالي بتكون فلاش مع البادي. فقط لما تفتح السيارة حتلاقيها خرجت من مكانها وما تمكن تفتحها. طبعا لما تقفلها ترجع مرة تانية وتدخل طريقة فلاش. خلينا نشوف المكان الداخلي. هلأ داخلية البورشا بسيط زي معظم سياراتهم. تشغيل السيارة حيكون من اليسار، والتصميم الوسطي شبيه بمعظم سيارات ال 911. حتلاحظوا هذا الجير اللي بحجم صغير. هذا الجير ما فيك تغير منه، التغييرات حتكون فقط من الستيرنج. وفوق الجير حتشوف هاي الازرار. طبعا عندك زر هون للتحكم بالاكزوست لانه السياره زي ما قلنا عليها الاكزوست الرياضي. فعلت الاكزوست حتلاحظ الاكزوست هون صار منور. فتحت الجناح كمان نفس الطريقه حتلاحظ انه الجناح ايضا صار منور. عدلت على الشاسي تاع السياره، بدل سبورت حطيته نورمال. شوف الجنبينات كيف صارت منورة أيضاً. وبس تحطها سبورت حتلاحظ كيف المحرك صار منور. وأيضاً في عندنا هون كاميرا 360. بس اللي لفت لي نظري بالكاميرات غير أنه النقاوة عالية هو شكل السيارة من الأعلى. طلع عليها شوف قديش خصرها عريض من هون ومن الأمام. شكلها من الأعلى زي الضفدع يعني. وغير الشاشة الوسطية شاشات السائق حتشوف أنه على اليمين ديجيتال بالكامل وعلى اليسار ديجيتال. فقط بالنص عندك عداد تقليدي ومكتوب فيه توربو اس. هلا الشاشات اللي على اليمين وعلى اليسار فيك تخصصها، حتى فيك تشوف خريطة بشكل كبير. وبالنسبة للمواد الداخلية معظم الأشياء فيها جلد. شيء جميل هون تسمية توربو اس على مسند الراس.
وبشكل عام هون في الداخل مطلوب عليها البرشت ألمنيوم. حتشوفوا قطعة كبيرة هون تحت الشاشة. خلوني هلا أعطيكم بعض الأشياء الغير تقليدية بال 911 توربو اس. أولا الجير عادة بكون نفس هاي المادة اللي موجودة هون، بتحسها مكنة حلاقة، ولكن على 911 توربو هاي اللي معانا مطلوب عليها الجلد. يعني تخيل لأي درجة تفاصيل عندهم، القطعة هاي الصغيرة بالجير فيك تطلبها بالجلد. شيء آخر اكتشفته بهذا المكان هو مكان سري موجود هون. حتلاحظ في فتحة صغيرة، هاي الفتحة ما لها وظيفة، بس اكتشفت انه فيك تحط تليفونك بقلبها. يا ريت لو كانوا مستغلينها مثلا بشاحن لاسلكي ولا شيء، بس لانه مش محسوبة تطلع كيف التليفون بيلعب، ولو اعطيتها لفة قوية ممكن يطير ويوقع من مكانه. ايضا مميز فيها في الداخل هو مسكات الاكواب. هلا حتلاحظوا بالوسط في مكان هون لمسكات الاكواب. طبعا اذا محتاج تخزين انت ممكن تشيلها وتستخدمها كتخزين، بس اكيد معظم الناس حيستخدموها. واذا حطيت فيها مثلا مشروبك وعطيتها فل وطاح المشروب، حاطين لك هون زر الطوارئ عشان لما يطيح الكوفي عندك ترفعه وتشغل الهاند بريك وتوقف. ومش بس السائق عنده مسكة اكواب، حتى الراكب عنده مسكة اكواب ايضا بمكان مميز. حتلاحظها مخفية هون تحت مكان التكييف، تضغط عليه وبتخرج مسكة الاكواب. يستحسن تحط مشروبات باردة ومش مشروبات حارة، لأنه التكييف حيضرب عليها. وبما أنه عم نحكي عن التكييف، شيء مميز أيضا لاحظته هون هو فتحات التكييف بهذا المكان. لاحظ حتى الفتحات هون فيك تخصصهم تتحكم باتجاههم. تفصيل آخر عجبني هو عند العدادات. حتلاحظ أنه النيدل أو العقرب بالليل حيكون في خلفه إنارة مخفية، فلما تدعس السيارة حتلاحظ كيف الإنارة تمشي خلفه زي الظل، وهذا تفصيل جميل. تفاصيل أخرى عجبتني بالخارج. بعض السيارات الرياضية بتلاحظ أنه من الأسفل كتير منخفضة وكتير قريبة من الأرض، ولكن هون كرمال يحل الموضوع إمكانك تفتحه وبتسكره من الداخل بضغطة زر. بتشوف كيف بيخرج وعليه تسمية التوربو اس. طبعا هذا حيعطيك داون فورس، حيخلي السيارة قريبة أكثر من الأرض. وهي القطعة بلاستيك، فلو أنت خبطت رصيف ولا خبطتها ما حتتضرر بشكل كبير. فيك ترجع تسكرها وحتشوف كيف حتنخفي وحتصير السيارة مجددا مرتفعة عن الأرض. بس إذا كنت محتاج ارتفاع إضافي، السيارة فيها نوز ليفت، تضغط زر وحتلاحظ كيف بترتفع وحتعطيك كليرنس إضافي بهذا المكان. غير تقليدي أيضا هو الجناح الخلفي. هلأ بعرف أنه كتير سيارات فيها جناح خلفي، ولكن هذا بيفتح وبسكر. والمميز فيه أنه لما يفتح شوف كيف بيخرج وبيطلع على زاوية، بيعطيك أنجل ليعطيك داون فورس. فالجناح تو أكسس، يعني زي ما حكينا المحرك خلفي، ولكن مستحيل أنك تشوفه. الأكسس الوحيد للمحرك هو من هاي القطعة، ولما تفتحها حتشوف فقط مروحتين بحجم صغير. هذا أكثر شيء ممكن تشوفه من المحرك. والغريب أيضا أن السيارة مكتوب عليها 3.8 توربو اس، مع أنه السيارة مش 3.8، السيارة على الواقع 3.74 يمكن. فلو بيكتبوا 3.7 حيكون الموضوع دقيق أكثر. يلا هلا نجرب قيادتها لل 911 توربو اس. طبعا معروف ال 911 البورشه بشكل عام انه سياره فيك تستخدمها بشكل يومي، وهاي ال 911 توربو اس اكثر سياره متمكنه فيك فعلا تستخدمها بشكل يومي. سوقتها خطوط، سوقتها مسافات، الراحه فيها خرافيه. سوقتها في المدينه، بتسوقها بالشوارع الصغيره حتى ما حد بلاحظك، خاصه لو الناس ما إلها بالسيارات حيفكروها سياره عاديه. فقط عشاق السيارات الصح حيميزوا انه هاي توربو اس وحيفهموا اهميتها. بس اكيد مش هذا الشيء اللي جايين لهون لنحكي عليه. هون جايين نحكي عشان الاداء وامكانيات السياره، لانه ادائها للسياره ما شاء الله. المحرك فلات 6 اسطوانات، يعني كل ثلاثه مواجهين بعض لهيك بسموه فلات 6. وسعه المحرك 3.75 تقريبا. هون التيربو صار سيمتريكال، يعني توربو اليمين وتوربو اليسار معاكسين لبعض، قطع مختلفة، مش اخذين نفس التيربو ومستخدمينه مرتين زي الجيل السابق. وبسبب هاي التوربوات الكبيرة العزم هون 800 نيوتن متر، العزم فيها أكثر من الجي تي 2 ار اس الجيل السابق. هون الفلات 6 اللي عليها بولد 650 حصان، وهذا ارتفاع كبير عن الجيل اللي قبله. 580 الجيل اللي قبله.
شكرا يا أحمد. أحمد المصور هو ضيف الشرف لحلقة اليوم. وغير القوة ارتفع أيضا وزنها للسيارة بشكل بسيط، وزنها 1640 كيلوغرام. والقوة هاي مربوطة بناقل سرعات PDK، معروف PDK عن بورشا، غيارات نارية يعني، من أسرع الغيارات اللي فيك تشوفهم. وال 650 حصان عن بورشا مختلفة عن 650 حصان بأي سيارة تانية، لأنه هون كل القوة حتحسها بالأرض، حتحس ما في شيء عم بضيع أبدا، لأنه السيارة دفع رباعي، دفع كلي للعجلات. حط على سبورت مود بهذا الزر اللي على الستيرنج، ما شاء الله، يعني حتى الإطارات باردة، ادعسها وامشي والسيارة بتلبيك. شوف ما في ويل سبين أبدا، سرعات خرافية بتوصل لها. ملاحظين الصوت؟ هذا الإكزوست الرياضي، لأنه السيارة عليها السبورت إكزوست، صوتها عالي وفيها فرقعات. اسمع ما شاء الله. وملاحظين سرعة الغيارات؟ طبعا السيارة بتلف على أي منعطف. بشكل خرافي، تماسك مش زي أي شيء تاني أنا مجربه. وعلى فكرة اللي بيعطيك ثقة أكثر من الدفع الكلي للعجلات هو المكابح اللي عليها. الكربون سيراميك عليها قوة توقف مش طبيعية. حجم البريكات الديسكات اللي عليها 420 ملم. نفس هاي المكابح موجودة على الكيان توربو اس. تخيلوا سيارة زي الكيان وزنها 2 طن ونص تقريبا، شايلين منها المكابح وحاطينهم على توربو اس. يعني قوة كبح، قوة تسارع، تماسك، السيارة كاملة والله ما ناقصها ولا شيء. يمكن أكثر سيارة رياضية كاملة فيك تحصل عليها بهذا الوقت. بتسوي كل شيء بدك إياه، تستخدمها بشكل يومي بتسويه، تسوقها على حلبة بتسويه، على الإشارات بتقطع الكل، ما في حد ممكن يطلع معك. وين راعيين التسلا؟ وينكم يا راعيين تسلا؟ حياكم. هاي السيارة من الصفر بتحطم أي شيء، سواء سيارة باردة عليها إطارات مناسبة، إطاراتك قديمة، ما عندك مشاكل شو ما كانت الوضعية. ولو في مطر لسه كمان السيارة حتتسارع بشكل رائع. وحتشوف هون في زر بالنص، هذا هو زر الطوارئ. طبعا إذا حد استهبل عليك، هلا أكيد ما في حد يستهبل عليك، ولكن إذا حد فكر يستهبل عليك تضغط عليه والسيارة حتعطيك 20 ثانية من أحسن أداء ممكن، وبتحول لوحش لمدة 20 ثانية. بتقطع اللي بدك تقطعه، بعدين ترجع السيارة طبيعية. فبالملخص أنا شو رأيي فيها؟ يعني أتوقع رأيي واضح من أول الفيديو. فعلا أكثر سيارة رياضية كاملة بجربها في حياتي. السيارة حلم، طبعا مشكلتها الوحيدة سعرها، فالله يرزقنا ويرزقكم. سعرها هون في الإمارات قريب للمليون درهم، خاصة هاي التوربو اس سبيك. Starting price 785,000. توربو اس Yeah, starting. طبعا أكيد ما حتتمكن تشتريها بهذا السعر، لأنه المواصفات بسهولة حتوصل للمليون درهم إماراتي. فنان 11 توربو فعلا واحدة من سيارة الأحلام، وغير متعة القيادة، متعة الخروج والنظر على جمالها شيء رائع. يعني لو فيني أخذها معي على البيت أنام وأخليها جنبي ما بقول لا. شو رأيكم فيها أنتوا؟ عجبتكم ولا لا؟
خبروني تحت بالكومنتس. نشوفكم بالحلقه الجاي ومع السلامه.